ركز في الصوت ده كده. سمع النارة؟ سمع النارة دي؟ اهو هي بتبان اكتريا على السلانسيه. مركز فيها؟ طيب تعال نشوف ايه هي المشكلة بتاعتها. تعالى بقى هنا اوريك المشكلة في ايه. تعالى كده بص كده. طبعا انت لو رحت لاي فني ممكن يقع في نفس المشكلة ديت ويقول لك المكنة ديت فيها صوت رنة حدافة عشان تبقى عارف. وهي تلات مسامير اللي هم بتوع الفلام مفكوكين. الموضوع بسيط جدا، يا دوبك اللي انت هتفك وش الكهرباء وتربط على التلات مسامير والموضوع خلص كده معاك، وصوت المكنة هيكون مرتاح معاك.